قعدت هسه حتى اصلي فجر، لقيت التواصل الاجتماعي صاير عبارة عن هذا الفيديو. رائد، اريد احكي. رائد الحلاق ما يستحي وفاسد، ولو عنده غيره ما قال هاي بنت الديوانيه مرة كبيرة بقد امي. يجي يطلع امهات الفنار 250 ويطلع الطفل المسرح شعر. فوقها يقول لك تشبهين امي. اي. حجية كملتي؟ امحاله لما هو بدنيا اخرى على كل هذا الحكي اللي انت حكيتي، وما اقبل احد يتدخل بيني وبين الحجيه. ايش تحكي وش تقول، هي مثابة امي الا ما حرم رب العالمين. انت امي وتاج راسي، بس والله يا يمه شفت الناس الطيبة والمحترمه اللي مثل وجهك ايش قد كانوا موجودين، وما قدرت لا انت ولا الباقين اقدر انه اني اصعدهم، وقررت انه اني انسحب. بس يمه تاخذين من عندي وعد، اول ما اجي للديوانيه بعد تسوي لي باميه وطماطه ولحم، واجي اتغدى يمك لو اتعشى. متفقين يمه؟ ومحاله لما هو بالدنيا اخر ايش حكيتي وش قلتي، وطق شلع قلع كل اهل الديوانيه على راسي.